تكون الدولة انحاسبت. اليوم يمكن اول يعني title انحكمت رئيسه المؤسسة، وقبلها دزوا على اعضاء وعلى مدراء عامين. يعني الاعلام شوية مالتنا، الشبكة شوية شلون الاذاعات الموجودة هسه، الفضائيات وتشتغل بقوة وتطبل، خلي هاي تدافع شوية. ما يعني المكتب التنسيقي. مكتب رئيس الوزراء. شيء الاعلام. ما يطلعوا.